السلام عليكم، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكون صحتكم مليحة ونهاركم مبروك باذن الله. اليوم جبتكم فيديو جديدة راح تنال اعجابكم باذن الله. هذه صورت معكم la tomate اللي درتها la dernière fois، قلت لكم خليتها ليل كامل بردت، والصباح حطيتها في des gobelets، جاتني هنا à peu près واحد 30 gobelets، خير وبركة و concentré. تسمى كي طيبوا ولا gobelet واحد راح يكفي ويحمر لكم الماكلة وتجي بنينه وكاع وكلش. وهنايا درت له سيلوفان باش خبيتو هكا خاف يدفق لي في congélateur، en plus ما تعطيش فيها ريحه تاع congélateur. وهنايا درت la tomate تانيك اللي حبيت نديرها sauce pizza، درت لها البصل، درت لها زوج حبات كبار، donc ça dépend عينكم ميزانكم على حسب ال quantité تاع الطوماطيش اللي عندكم. قطعته كبير voilà، والثوم ما كثرتش بزاف، درت شوية واحد راس صغير ثوم، ثلاثة ورقات تاع الرند، زعتره، ملح وفلفل كحل، ودرت لها تانيك شوية فلفل حلو، فلفل عكري. وهنايا خليتها طيب على نار قليله، غطيتها بالغطيوه تاعها وخليتها حتى عقدت مليح ونشفت من الماء باش تجيني هكا الصوص ثقيلة. وهنايا وريت لكم كيفاش ستفتهم في congélateur. هذه sauce tomate و sauce pizza درت لها من الفوق بالالومنيوم هكذا باش ما نخلطش بيناتهم، كي نجي نطيب نعرف واش كاين واش ما كانش. هنا شاركتكم شوية مشتريات. انا حبيت ندير بنتي cake، c'est pas son anniversaire، ماشي عيد ميلادها، mais شفتها بلي à chaque fois تشوف des vidéos هكذا تاع les cakes وكلش تفرح بزاف ومع الشموع وكلش، قلت pourquoi pas نديرو لها. ماهيش science exacte، ماهيش حاجة كبيرة، جينواز راهي باينة la génoise كيفاش تخدم، وباينه بلي تجي بنينه parce que تكون فيها caramel و chocolat و banane وكلش، donc باينة بلي حتجي مليحة. واحد يدير بلي يكون عنده. شيت واش كان خاص، شيت هذيا كانت عندي وحده اوبتيلا صغيرة بصح كنت فاتحتها، زدت شيت واحدة اخرى، la vanille، شيت شونتي، الكاكاو والخميره تاع ال gâteau. هادي à chaque fois نخرج نشري parce que انا ندير بزاف les gâteaux souvent وتخلصي تما، وين نخرج نشري 10 نشري 10. وشريت هذوك شوية مبابل باش ندير لها شوية ديكور. وهذوما مشتريات كانوا خاصين الشهر اللي كي رحت نقضي في الشهر نسيتهم. شريت هذا pain de mie نموت عليه بزاف نحبو، كي نبريسي هكذا نقريه ولا يجي بزاف بنين. Force Express parce que حبيت nettoyer cuisinière و gel à main وشوية des jus شوية غازوز، نحب نخليهم toujours à part en cas où ضياف ولا هكذا واحد ما يقعدش يجري. وانا شاركتكم القضية اللي شراهو لي زوج تاع السمانه. هذا اللفت ما فهمتش الحبة هذه وين دخلت، ما وصيتوش على اللفت، لقيت حبه برك، بالك الراجل حطها له في les sachets. هذا يعيطوا له اللفت المسيلي، هو اللي يجي هكذا وقال لك بنتو ماشي normal. قلت كاش نهار نديرو bouillon ولا رشته ولا نطلقها. هنا كنت تشوفوا شي تسلق حشيش معدنوس كرافس، وصيتو درتو ليستا زروديه. شوفوا الله يبارك شحال كبيرة هذه تاع واد سوف تبع بالرباط. شيت الكرومب، شوفلور، بصل رقبي، خيار، بسباس، اسمو طرشي، اللوبيا ماشطو تاني بزاف هايلة. وشيت البطاطا والبصل هذاك ما وريته لكمش. وهنا بديت نستف كيما كنتو تشوفوا راهو نقي يشعل. انا قلت لكم قبل ما نقضي ravitaillement والخضره مفريجه نكون غسلتها من قبل هكا باش ما يدخلوليش هكذا بعضهم. طوماطيش ماشيش parce que كنت شاركتكم بلي نحيت شوية ملي شريتها و voilà حطيتها في سليلات هذيك tomates cerises. ومشيتش ال betterave parce que كان عندي بزاف betterave ومازال جديد ما استخدمتوش هاوليك. والحار هذا كان عندي حار هذاك الصغير تانيك، قلت كاش نهار هكذايا كاش ما نسحقو نطلقو في الجاري ولا نديرو الساقيه. البنات غليتو شوية ودرتو في des boîtes خبيتو في congélateur. اللوبيا هذه تدبيره كيفاش ديروها كي ما تكونش حتستعملوها، دقيوها غليوها 3 minutes ومن بعد تحطوها في الماء congelé بارد باش تريكوبيري ديك la couleur وخبيها في congélateur كي تحبوا تستعملوها كنت جبتوها. وهنا ستفت كلش ورحت directement للصالون نقيتها، درت لها ال grand ménage، سيقتها très très bien، نفضت المخايد، نفضت الشوره، نحيت les napperons، مسحت الغبار تاع les tables هذوك table coin، درت كلش essentiel، نقيتها كيما نقولوا بالطبع والشان، الحيوط درت كلش ما خليت حتى حاجة. هذه هي كما كنتم تشوفوا راني نستف في الحالة دوكا. هذه شوره شيتها جديدة، الاولى كانت عندي كانت في ال blanc و rose indien ورايحه في l'argent. هنايا بدلت شيتها هذه في ال brique وبال doré و blanc salé، انا بخليني كشتهم كاع رايحين في ال doré. الزربيه بزاف شابه وصاتها لي la frangine تاعي كبيرة وعمرت الصالون parce que الصالون تاعي كبير، عمرتها لي. هذه شيتها 1,400,000 وخلاها 1,200,000، كان دايرها فيها نقص لها خلاها 1,200,000. كما كنتو تشوفوا خرجت بزاف شابه هايلة. وهنا نوريكم هذا ال plateau miroir، هذا ما شريتوش، هذا انا خدمته بيديا، كومونديت هاد المراية وانا اللي ديسينيت كاع هاد الزخرفه اللي فيه ب stylo spécial تاع المرايات، وكما نشوفها نفرح parce que عجبني بزاف. حاجة تاع اليدين اللي واحد يخدمها بيدو toujours يفرح بيها. وهذو les décors هذوما les vases وكلش شريتهم ثاني كي رحت لدارنا، شريت كلش هكذايا كما نقولوا le même thème. كاع في ال blanc sale، كاع عفسه في ال doré، باش تخرج هكا assortie. Voilà، راني صورت لكم، درت لكم جولة خفيفه. Voilà، خرجت ما شاء الله، ريحت vraiment كي واسيتها. موالفه نمسحها وموالفه ندير، بصح عن بالكم الشغل هذاك العميق العميق يبان، يكذب عليك. وهذو ما الريدوات شريتهم جدد، الريدوات اللي كانوا عندي ensemble مع الشورى ال rose، كانوا rose indien، هنا شفتهم، شوفوا في ال blanc شحال شابين. شريت لهم هذوما الريشات doré اللي تحكمهم، كلش في ال simple، كلش في الشباب نقي. الرواح هذيك تاني كانت مغبره، حليتها ومسحتها بالكريستو، نقيتها bien. دوك نشيلها السيلوفان، نغلفها كامل، باش ان شاء الله كي يجي الصيف ونسحقوها تكون نقيه. وبالاتيك رحت directement هذه بعد ما فطرت بنتي ورقتها باش دير la sieste. راني نوري لكم هنايا الحالة شوية مخلطه، صورت لكم spontané، اي تحال اي واحد يدير الكاطو، حاجة منا وحاجه منا. رحت بديت la génoise تاعي، جات بنينه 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 هايلة. ما شاركتكمش الوصفة parce que وصفه جديده، قلت اذا نجحت لي راني نعاودها معكم la prochaine fois، اذا ما نجحتليش حد ما شاف حد. انا ما نعطيكمش حاجة بلا ما نكون مجربتها وضامنتها. هذه هي la recette ما شاء الله، اللي حابة تفرح ولادها ولا ماشي شرط تشري une tarte برا، بالك ديري حاجة كبيرة anniversaire مع الضياف، ولا تحبي حاجة vraiment sophistiquée، ولا ماشي خسارة في ولادك. Mais كي تحبي ديري حاجة في الدار ولا مليحة ديري بيدك، راح يحسوا بها. انايا toujours كنت نحس بحاجة كي تشرا ولا حاجة كي يديرها لي ماما، c'est pas la même chose كامل، تحسي بلي تعبت ودارت يديها فيها، معناتها بزاف كبير. شوفوا la tarte خرجت شابه، خرجت cute وهايله وبنينه بنينه بنينه، ما نقدرش نوصف لكم شحال، وما تقهمش كاع، خفيفة روعه. درتها في ال rose و voilà، هذيك ديكور بال doré صورتها لكم هكذا. ومن بعد درت لها ديكور شوية دراري صغار، درت لها كاع كيندر وشوية des chocolats من الفوق، عجبتها. واش نقول لكم، فرحت واحد الفرحة ما كنتش متخيلتها. ومن بعد هذيك رحت لل poussette، هذه poussette عندي شحال وانا عيني عليها. هذه البنات غسلتها 3 fois من نافع ربي. عم بالك بنتي صغيره، des fois نشيلها بيتزا، des fois يشيلها بابا des gâteaux، حلوه، عملكم تمس، وهذه قماش، c'est normal يتوسخ. Mais هذاك السبك ما حبش يروح، ما حبش يروح. غسلته بالكريستو، بالماء المغلي، درت له الاومو، والو. كي خرجها برا تبهدل، يبانو هذاك les taches تاع السبك. وغاضتني parce que جديده، ما عندهاش même pas عام، غاضتني كيفاش قاعدة مدقرسه. قلت علاش انا ما نسيهاش Force Express، بما انه هو تاع الدهون، والله غير نسيها. ريسكيت، فشفشتها كاع وخليتها نص ساعة ورحت حكيتها. شوفوا يا البنات، واحد النتيجة خرجت تشعل، كما قال لي زوج خرجت W، on dirait دوك شريناها. شوفوا هذا الطابلو هذا كان رايح في الصفوريه، ما حبش كاع يتنقى لي. شوفوا كيفاش نظيفه، وهذاك ال bleu تاعها نقي نقي، ما نظافة راكم تشوفوا بعينيكم. اليوم خرجتها بها، عباك زدت شفتها هكا في الضوء تاع الشمس تشعل. Donc اللي عندها مشايه، عم بالي مشايه ثاني كتجي هكا الكرسي تاعها بالقماش، اللي عندها poussette ما حبش تلقى، اشري Force Express، ما دوري لا منا لا منا، نقصي عليك التعب ونقصي عليك الهانه. فرحت بها. هادو الحوايج بزاف غاليين، انا العام اللي فات شريتها لبنتي 950 الف، هذا العام راهم من 1.5 مليون، ما يهبطوش لتحت، 1.5 مليون الفوق. وخرده انا هذه حاجة qualité شريتها لها شابه الحق كما نقولوا باش تقعد لي، mais كاين خرده و1.5 مليون. Donc اللي عندها حاجة غير تستحفظ عليها. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، تكونوا استفدتوا معايا وكنت خفيفة على قلوبكم. À la prochaine ان شاء الله، تهلاو في روحكم، تهلاو في اللي تحبوهم، بسلامه، على خير.